तशरीफ लाते हैं जनाब कारी अली असगर साहब। الذين سبقت لهم منا الحسنى
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم يوم نطوي السماء كطي السجل كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في وما
إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون صدق الله